الو، وين انت خيي؟ حبيبي، ليش انت وين؟ انا وين؟ انا بالشارع، بس انا والشمس وبناتها بالشارع. الشمس عندها بنات؟ تعال تعال شوي لي قدامك واكو ركن اوقف لي بيه. الو، انت وين؟ جيت لبس ما قلت لي مروتك، يلا. حبيبي، جا اشوفك تلاك بالي انا باب البيضة. شوف شنو لاعب الختيلان، اذا شفنا ما تطلع لي كتلتني الشمس كتل. صدق تحكي؟ صار لك ساعة. انت لو جبتها منا ومنا لاعب ختيلان، الشمس حرقتنا حرق. اخذ الطلب. يا ختيلان يا بطيخ. مثل خاتل ورا الباب. شنو هاي؟ لك البيبسي حار. كان انت صار لك ساعة تفتر بيه، عندي براد لو صندوق. شد لك براد. على العموم خويا، الطلب ما عجبني. زين، هاك هاي، روح رجع لي الطلب. ايه.